واحنا قاعدين نخموا في افكار out of the box، اخيرا جاتنا فكره: علاش ما نعديوش عيد السنة في الغربة بحذا اخواتنا اللي هما في الغربه؟ كيما تراو احنا هكا فرحانين. فجاة تفكرت حاجه، تفكرت اللي سحر ما عندهاش فيزا، فقررنا نلغيو الفكره. معقول؟ اكيد باش نمشي ونخليها. حضرت روحي وشديت ثنية المطار، وكما قاعدين تراو ياسر حزينة خاطرني خليت أختي ورايا. المطار كان تقريبا فارغ، ما في حتى حد، وحتى الطيارة كانت فارغة، يمكن على خاطر يوم العيد أو يمكن أيضا لأنه المطار صغير وما يسافروش منه برشا عباد. كما تراو هنا قاعدين نستناو، وصلنا للمطار قبل ب4 سوايع. أخيرا عملت التسجيل وقعدت نستنى في موعد طيارة لين تجي. كما قاعدين تراو القاعة فارغة تقريبا، لكن بعد بشوية بشوية بديت تتعبى. ما لقيتش ما نعمل، فقعدت مرة نعمل vernis، مرة نقرا شوية قرآن، رقدت برشا وزدت رقدت ورقدت حتى في الطيارة. القاعة بدأت تتعبى بشوية بشوية، وأخيرا جات الطيارة وحان موعد الإقلاع. طلعت الطيارة، كما قاعدين تراو توا بلاصتي جات بجنب.